اليوم عندنا درس ديال لا كونجوغيزون. عندنا لو بريزون دي فيرب اوزيال، يعني زمن الحاضر للافعال الاعتياديه، الافعال اللي كثيره الاستعمال، الافعال الاعتياديه. j'observe et je découvre، j'observe et je découvre، لاحظ واكتشف. نقرا واحد النص نحاولوا نستخرجوا منه الافعال ديالو ندرسوها. شنو كيقول النص؟ لو ميدسان، الطبيب، فيني باغ انتردير ا بابا، يعني بقى حتى كمل في النهايه انه منع على الاب ديالي، فيني باغ انتردير ا بابا، شنو منع عليه؟ دو مونجي دو لا فيوند، انه ياكل اللحوم، مابقاش ياكل اللحم كاع. اي لوي بريسكري، ووصف له، هاد لوي يعني له، ضمير يعود على الاب. بريسكري وصف له ان ريجيم اليمونتير، ان ريجيم حميه غذائيه. équilibré يعني متوازنه. alors اذا maman et moi، امي وانا، nous allons، نحن نذهب، souvent يعني كثيرا، au marché للسوق، pour acheter باش نشريو، des fruits فواكه، et des légumes والخضر. papa semble triste، أبي يبدو حزينا تعيسا. d'abandonner حيث تحرم من ses plats préférés، من الأطباق ديالو المفضلة. اما كتلقى كيعجبو المشوي ولا كيعجبو التغراف في المرقه ولا كيعجبو شي حاجه، المهم تحرم من دوك الاطباق ديالو المفضله ولا ياكل غير الخضره والفواكه. مامون لوي دي، مي كتقول له، كتقول ليه، لوي ليه، اشاك فوا كل مره، شنو كتقول له؟ لوي دي اشاك فوا كيل دوا، انه يجب عليه، لو فيرب دوفوار، كيل دوا ريسبكتي، ان يحترم لي كونساي، النصائح، دو سون، دو سون médecin ديال الطبيب ديالو، سون médecin الطبيب ديالو. elle lui répète، elle يعني أمي، هي تعيد له دائما، toujours، il lui répète toujours de faire attention، أنه خصو يحضي راسو، ينتبه جيدا، ياخذ الحذر ديالو، à sa santé، الصحة ديالو ينتبه لها مزيان، sa santé الصحة ديالو. mais ولكن بابا، أبي de temps en temps، مرة goûte à la viande، يتذوق اللحم. نقدروا نقولوا غوت على فيون ولا غوت دو لافيون. غوت دو لافيون كتقصد اللحوم كامله بيضاء حمراء، هذه على فيون يعني يتذوق اللحم. كويت هنا اللحم اللي كويت على فابور، اللي مطيبه على فابور هي بالبخار، يعني اللحم مبخر، اللحم مبخر في كسكاس كياكلو، كيقول لان محيده منه الدهون، كيقول ما غاديش يضرني. اذا دوزو الاسئله. اللي كيهمنا في النص هو الافعال ديالو، ما فيها باش نفهمو، ولكن كيهمونا الافعال اللي كيتضمنهم النص. قال لك سوليني لي فيرب كونجوغي، طلع الافعال مصرفه. دون شاك فراز، في كل جمله. غنحاولوا كاملا نتعاونوا ونسطروا عليها، تبعوا معايا وركزوا. نقرا لو ميدسان فيني، ها هو واحد لو فيرب نسطروا عليه، فيني باغ انتردير، انتردير هذا ماشي فيرب، فيرب ا لانفينيتيف، حنا نطلب منا اننا نشوفوا الافعال المصرفه. هذا انتردير سي ان فيرب دو تروازيام جروب، يعني تم يمنع، طبيب منع، انتهى اخيرا بالمنع ديالو، انتردير، ولكن مع هدف الانفينيتيف، مع به غرض. ا بابا دو مونجي، ها هو ثاني ان اوتر فيرب، ولكن ا لانفينيتيف. شنو اللي مطلوب منا تحت؟ طلبوا منا سولين لي فيرب كونجوغي اللي مصرفه. دو لا فيوند اي لوي بريسكري، هذا كونجوغي، بريسكري، لو فيرب بريسكريغ. واضح؟ احنا سمحنا في هذا الفيرب لانه ما مصرفاش. ان ريجيم حميه غذائيه، اليمونتير équilibré متوازنه. alors maman et moi، أمي وأنا، nous allons، le verbe aller avant conjugué. nous allons souvent au marché pour acheter، ها هو acheter ولكن ما صرفناش لأنه ما مكونجيغيش. acheter des fruits، طلعوا شوية الفوق، des fruits et des légumes. papa semble، semble يبدو، هذا verbe conjugué، فعل مصرف. triste d'abandonner، un autre verbe mais il n'est pas conjugué, il est à l'infinitif. D'abandonner ses plats préférés. Maman lui dit, le verbe dire. Maman dit, le verbe dire. تقول à chaque fois، كل مرة، qu'il doit، le verbe devoir، هو conjugué، respecter، هو un autre verbe ولكن ما conjuguéش. respecter les conseils de son médecin. Il lui répète، le verbe répéter، هذا conjugué. Il lui répète toujours de faire attention à sa santé. Mais papa de temps en temps goûte، يتذوق، à la viande cuite à la vapeur.
اذا هنا سمحنا في الافعال اللي ما كونجوغيش ما مصرفاش وسطرنا على الافعال اللي مصرفه كامله. شنو السؤال اللي موراه؟ قال لك à quel temps sont-ils conjugués؟ في اين زمن مصرفين؟ سي ils sont conjugués au présent، في الزمن الحاضر، au présent، لان الافعال تقع في هذه اللحظه، في هذه اللحظه الحاضره. ندوزو للجدول، عندنا الجدول لتحت. قال كلاس لي فيرب دو تكست، رتب جمل النص دون لو تابلو. باش يبان لنا كامل نحاول نكبر الصوره، واضح لنا الجدول كامل. نحاولوا ان نصغروا بسبب باش يعطينا كيف عطاتنا الجدول. قال كلاس لي فيرب، رتب الافعال ديال النص دو تكست دون لو تابلو. هنا شنو كاين في الطابلو؟ الانفينيتيف يعني الاصل ديال الفعل باقي ما صرفش. لو جروب، اين جروب، واش بروميير جروب ولا دوزيام جروب ولا تروازيام جروب. هنا لا بيرسون اللي كونجيغي فيها واش بروميير بيرسون دي سينغولير ولا دوزيام بيرسون سينغولير ولا تروازيام بيرسون سينغولير ولا لو بلوريال، بروميير بيرسون بلوريال دوزيام تروازيام بيرسون دي بلوريال. وهنا لو طون، لو طون اللي كونجيغي فيه واش بريزون ولا في البارفي ولا في الفيتور et ainsi de suite. ندوزو للفعل الاول. الفعل الاول اللي خرجنا هو لو فيرب فينير، لو فيرب فينير. نصغر باش تقدني. لو فيرب فينير إن جروب، سي لو دوزيام جروب، غنشرحو علاش، واخا درناها شحال من مرة وحنا كنهضرو عليها. لا بيرسون اللي كونجيغي فيها هي troisième personne du singulier. Le médecin finit، le médecin finit، il finit. troisième personne du singulier. personne du singulier. هنا إلى طون هو لو بريزون، الزمن الحاضر، لو بريزون. ندوزو للفعل اللي موراه. الفعل اللي موراه هو prescrit، لو فيرب prescrire. كنصغر باش تقدني. لو فيرب prescrire c'est un verbe du troisième groupe. troisième groupe فاش مصرف la troisième personne du singulier، يعني الطبيب نيت il prescrit singulier. Le temps c'est le temps présent، الزمن الحاضر. Le verbe اللي موراه هو le verbe aller، c'est le verbe aller. c'est un verbe واخا كيسالي ب er، c'est un verbe du troisième groupe، c'est un verbe irrégulier، لا ينضبط لأي قاعدة. كتلقى je vais، tu vas، il va، nous allons، vous allez، ils vont، يعني شوف كيتخلط. فإن personne، première personne du pluriel، nous allons. personne du pluriel. présent كذلك. le verbe اللي موراها le verbe sembler، pas semble. sembler c'est un verbe premier groupe، c'est un verbe premier groupe. فاش troisième personne du singulier، il، personne du singulier. ما نكملش باينه واضحه. فاش présent. le verbe اللي موراها هو le verbe dire. le verbe dire c'est un verbe du troisième groupe. فين personne اللي conjuguée، troisième personne singulier. علاش؟ maman dit، elle dit. العنصر الثالث في المفرد singulier. فاش présent كذلك. il attend présent. le verbe devoir، doit، le verbe devoir. فاش troisième groupe، troisième personne du singulier، il doit، هو، يجب عليه. deuxième personne du singulier، هو. présent. le verbe répéter، non، le verbe répéter، الفعل ما قبل الآخر. c'est un verbe du premier groupe. la troisième personne du singulier، elle lui répète، هي. troisième personne du singulier. إن زمان présent. الفعل الأخير هو goûter. goûter premier groupe، علاش؟ لأنه كيسالي ب ER وماشي le verbe aller. le verbe aller بوحدو اللي كيسالي ب ER وماشي premier groupe. la troisième personne singulier اللي مصرف فيها. troisième لأنه هو اللي كيتذوق، هو. وفاش تاني قلنا في présent. présent كذلك. من واضح هذا هو الجدول نكملناه. je retiens le présent de l'indicatif، زمن الحاضر. indique يبين ولا يعبر عن une action، يعني حدث qui se produit، اللي كيوقع
au moment في الوقت où l'on parle اللي كنهضروا فيه. يعني بحال دابا انا كنهضر مثلا moi maintenant j'explique انا اشرح. moi je lis cette phrase يعني بالزمن الحاضر. شنو كندير دابا؟ vous écoutez la vidéo ولا vous regardez la vidéo. يعني نتوما دابا اش كديروا؟ كتشوف هاد لا فيديو. اذا هذا الزمن لو بريزون كيهضر لنا على شي حاجه اللي كتوقع دابا حاليا. لو مومون او لون بارل اللي كنهضروا فيه. لي فيرب دو بروميير جروب هادو اسهل الافعال كاين في الفرنسيه هما افعال ديال المجموعه الاولى لان عندهم كونجوغيزون ريغوليير يعني مضبوطه. مثلا هنا هما الافعال اللي كيسالي بو ار سوف لو فيرب الي. من غير لو فيرب الي كاع الافعال اللي كيسالي بو ار سو سون دي فيرب دو بروميير جروب. سو كونجيغ كوم بارلي. عطاك مثال مثلا بارلي شونتي اي حاجه كيتكونجيغو بهذه الطريقه هذه. ناخذ شي لون مغاير باش نبين لكم لي تيرمينيزون. جو بارل كنحيدو ار كنحيدها كنحيدو ار وكنديرو او مع جو. اس مع تو عقل عليها. او مع il. اذا شنو تغير هذه الوسط او اس او رجعنا ل او. هنا او ان اس مع نو. او زد مع فو. هادشي كلشي نتوما كتعرفوا. انا كنزيد ناكدو il ou elle parle e n t وما كتقراش هاد او ان تي. مثلا هنا elle parle ما كنقولش elle parlons. شحال من واحد فيكم كيقول parlons كيشوف هاد او ان تي ما منطوقاش. اذا عقلوا او اس او ان اس او زد او ان تي كطير وكنعوضوها بهذا. مثلا كنزيد واحد الملاحظه. مثلا نقول لك رشيد بارل. شنو غدير؟ رشيد بارل كتزيدها او. علاش؟ لان رشيد هو تعوضو هو. مثلا نقول لك انا موا اي ما سور. شنو غدير لها؟ موا اي ما سور لو فيرب بارلي. هذيك لو فيرب بارلي اونتر بارونتيز شنو غدير لها؟ انا واختي. لو بغيت تعوضها ضمير هذيك انا واختي تولي لك نو بارلون. مثلا نقول لك انت واخوك. شنو غدير لها في الضمائر هذا؟ غدير لها فو انتم فو بارلي. مثلا خالد اي رشيد تعوضها هاد il. ولا كانت مثلا سناء سعيده ال بارل. اذا خصنا نعرفوا كيفاش نعوضوا مثلا شي كلمات بالضمائر. مثلا تقول كلمات كيفاش تعوضهم بالضمائر. مثلا تقول سعيده باش تعوضها بال. فهمت؟ تقول موا جو بارل. فهمت؟ اذا انت توا تو بارل. اذا خصنا نتعلموا كيفاش نعوضوا الضمائر. عقلوا على هاد لي تيرمينيزون هاد اللي كيتكمل بهم في الفعل في البريزون مع افعال ديال بروميير جروب. حاجه اخرى هي الافعال اللي في الدوزيام جروب اللي كنعرفوا كامل بان الافعال اللي في الدوزيام جروب هما الافعال اللي كتسالي باي ار بالشرط انهم يكون لو بارتيسيب بريزون ديالهم سو تيرمين بار اون ايسون. مثلا تبع معايا. مثلا فينيغ كيسالي باي ار. فينيغ تبع معايا. وكاينه كوريغ جوجهم كيسالي باي ار. هذا فينيغ شنو نقولوا؟ مثلا نو بريزون نو فينيسون. هذا نو كورون ماشي نو كوريسون. اذا هادو اللي كيساليو كيتسمع فيهم بارتيسيب بريزون ايسون راهم دوزيام جروب. هادو واخا عندهم اي ار ما سمعتيش ايسون راهم فياش في تخوازيام جروب. تخوازيام جروب هو ديك كاع اللي كتضم جميع الافعال اللي غير اللي ما كتنضبطش بالقواعد كنعملوها تخوازيام جروب. ديك الافعال المعكسه كنديروها تخوازيام جروب. بروميير جروب قلنا اللي كيساليو او ار ما عدا لو فيرب الي. دوزيام جروب اللي كيساليو اي ار وضروري يكون عندهم ايسون بارتيسيب بريزون. اذا وهادو اللي في اي ار وما كيساليوش ايسون بارتيسيب بريزون كنعملهم تخوازيام جروب. والتخوازيام جروب كيضم الجميع. والتخوازيام جروب هو اللي ما كيقلبوش عليك يحطوا لك الافعال ديالهم في الامتحان لانهم سون دي فيرب ايريغوليير خاص تحفظهم ضروري ما عندهمش شي قاعده محدده. اذا les verbes du deuxième groupe en IR dont le participe présent se termine en ISON se conjugue كتعرف بحال finir. كتلاحظ finir درنا هنا اس اس تي. هنا سون هنا سي وهنا س. اذا لاحظتوا التيرمينيزون ديالهم. اذا لقيتيه في تخوازيام في دوزيام جروب بحال غيتعرف بحال غيتكونجوغا بحال فينير. هنا اي اس اس تي سون سي س. هنا لي فيرب قال لك du troisième groupe n'ont pas tous les mêmes terminaisons au présent. قال لك هاد الافعال ديال المجموعه الثالثه ما عندهمش نفس اللي كيكملوا بهم الافعال في البريزون. مثلا لي فيرب اون اي ار كوم بارتير سو تيرمين بار. هنا les verbes en IR comme partir se terminent qui par S, ST. Maintenant, je pars, tu pars, il part, elle part, nous partons, vous partez, elles partent. Les verbes comme prendre, attendre, vendre se terminent aux personnes du singulier par DS, je prends, DS, tu prends, DS, il ou elle prend, D. Les verbes comme pouvoir, vouloir, valoir se terminent aux personnes du singulier par X. Ça, je peux, tu peux, il peut.
جو بو تي فو هنا هادو ما تحاولش انك تقعقع على هادشي، هادو خصك تحفظهم لان لي فيرب تروازيام جروب سو سون دي فيرب هما افعال معكسين ما كيخضعوش شي قاعده، اذا ما تعودش على هادشي حاول تحفظهم. واعي وصلنا في الاخر. دو نومبرو فيرب دو تروازيام جروب سون ايريغوليي، ما عندهمش قاعده، راهم كاملين سون دي فيرب ايريغوليي. لو غاديكال هو اللي ما كيتغيرش، مثلا كيما قلنا فينيغ، فيني ما كتغيرش. لو غاديكال هذا هو الاصل، يعني الكلمه الحروف الاصليه في الفعل ماشي اضافيه. فاري سولون لي بيرسون، هانت ما بقاش عنده غاديكال. هذا جو فيان شوف اي في كاينه هنا، هاد او ولات هنا، هنا اي ولات هنا، فهمت؟ هنا جو بوا، نو بوفون، منين جات هاد اي هادي، فهمت؟ اذا كي ايريغولير خصك تحفظو صافي. Bien que se terminant par ER, واخا كيتكمل ب ER كيسالي ب ER قلنا قبيله. لو فيرب aller، الفعل aller est un verbe du troisième groupe، لأنه c'est un verbe irrégulier، هو الوحيد اللي كيسالي ب ER وكيمشي في troisième groupe. ندوزو للتمارين كاينه في الصفحه الاخرى، الصفحه 105. Je m'entraîne قال لك dans l'infinitif de chacun des verbes conjugués، عطينا اصل الفعل، افعال كاع الافعال اللي مصرفين عطينا الاصل ديالها. لا فارماسيان لي لوردونونس، الصيدلانيه تقرا ديك الوصفه ديال الطبيب. اذا شنو نقولوا؟ لو فيرب اللي كونجيغي هو لو فيرب لير، هو اللي كاين لير. هنا لومبيلونس اريف تو دو سويت، هنا فيرب هذا لو فيرب اريفي، لو فيرب اريفي. L'ambulance arrive tout de suite. هنا الفعل اللي موراها tu viens de subir une opération chirurgicale، بحال دوزتي درتي عمليه chirurgicale هي جراحيه كيديرها لو chirurgien الطبيب الجراح. اذا هنا لو فيرب venir. هنا subir حتى هي فيرب ولكن ما نديروش لانها ما مصرفاش. اذا خصنا نلتزموا ديما بالسؤال شنو مطلوب منا. هنا قال لك nous voulons un dispensaire équipé dans chaque village. خاصنا مستوصف équipé مجهز dans chaque village. إذا le verbe اللي مصرف هو vouloir، هو اللي كاين verbe vouloir. هنا l'infirmière الفرملية responsable، ممرضة responsable مسؤولة de l'hygiène على النظافة. المدرسية scolaire vaccine تلقح les élèves كتلقح الأطفال التلاميذ. إذا vacciner le verbe vacciner لقاح vacciner. ندوزو للسؤال اللي كاين في 5. شنو مطلوب منا؟ قال كوش لا بون ريبونس، دير علامة على الجواب الصحيح. لي فيرب سون كونجوغي او بريزون، إذا شنو غنكوشي؟ هنا غون أو غون بتي، ولا بإس ولا بتي. tu rendre visite aux malades à la clinique، إذا مع tu شنو كتكون؟ واش هادي واش هادي واش هادي؟ هذه هي الصحيحة. rendre c'est un verbe du troisième groupe. nous finir toujours nos devoirs à temps، كنكملوا دائما الامتحانات ديالنا ولا الواجبات ديالنا nos devoirs à temps في الوقت المناسب. إذا واش غندير فينيسون بهادي ولا فينون بهادي ولا فينيسون هادي؟ إذا هذه هي الصحيحة. ندوزو الجملة سي. شنو كتقول؟ il mangeait à leur faim، كياكلوا حتى كيشبعوا. إذا شنو اللي صحيحة؟ واش مونج ولا مونج ولا مونج؟ واش بو اس ولا بو ولا ان تي؟ لأن هاد il راه troisième personne du pluriel، إذا نديرو هادي او ان تي. ندوزو للسؤال 6. السؤال 6 اش كيقول؟ جو ميفالو. السؤال 6 كونجوغ لي فيرب سي دوسو اللي تحت، الأفعال اللي تحت، au présent في الزمن الحاضر، au personne indique. مثلا بوفوار راه طالب لنا في جو وفي tu وفي il وفي nous. غنقولو جو peux x، tu كيما شفنا قبيله je retiens، tu peux x، il peut t هنا كتبدل، nous pouvons دوزو لتحت. le verbe faire je fais nous faisons vous faites. Désolé تحت منها. هنا le verbe vendre، le verbe troisième groupe. je شنو نقولوا لها؟ je vends كتسالي ds. tu vends ds كذلك. هنا تبدل elle vend كنحيدو لها s، elle vend. والأخرى troisième personne pluriel
ils vendent كتنطق دابا الدي اخرى فون هذه كتنطق فوند او ان تي دوزو لي سيت منها عندنا لو فيرب réussir c'est un verbe du deuxième groupe qui se conjugue بحال finir هنا je réussis qui s'allie s nous réussissons ils sont بحال finissant sont ما درناش اس غتقرا 6 ans 2 s لانهم 2 voyelles réussissons elles réussissent. Non, le verbe ranger, c'est un verbe premier groupe, c'est là, non, régulier. Tu ranges, quand faut-tu que tu aies ES, tu ranges. Nous rangeons. لاحظوا معايا انا نزيدكم واحد الحاجه نشوفوها انتظروا vous rangez كيتزاد واحد الاو هنايا غير باش ما نقراوهاش نو رونغون كنزيدو هاد الاو هذا بحال في مونجي نو مونجون كنزيدو ديك او باش ما تقراش نو مونغون vous rangez انتهى دابا كملنا الصفحه 105 انتهى